الحليم البر الرؤوف الرحيم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأولياء أمته وعلماء أهل سنته أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، اعلموا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في الحديث الشريف: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان وأتبعه بست من شوال متتابعا أو غير متتابع فكأنما صام الدهر كله. واجب علينا أن نطيع أمر الله ورسوله في كل حال ومقام. الوداع الوداع يا شهر القرآن، الوداع الوداع يا شهر رمضان، الوداع الوداع يا شهر الرحمة والمغفرة، الوداع الوداع يا شهر عتق من النيران. اللهم وفقنا لما تحب وترضى بالقول والعمل بضوء القرآن والحديث الشريف. نسأل الله العظيم المولى الكريم أن يتداركنا برحمته وأن يميتنا مسلمين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.